كتحسي براسك بعيدة عليه وما عارفاش علاش. البرود الصغير تيقتل الحب شوية بشوية. عايشين في دار وحده وكل واحد عايش في العالم ديالو، ما كاينش داك الاحساس بالمشاركة، ما كتحسوش براسكم قراب من بعضياتكم. والهضره اللي كانت كطول بالساعات ولات غير كلمات قليله وما فيها تا شي روح. حتى التفاصيل البسيطة اللي كانت كتصنع الفرق، بحال سؤال بسيط، اهتمام صغير، ما بقات كتعني حتى شي حاجة. الهضرة ولات غير على الضروريات، على الخدمة، على الدار، ولكن الدفء فينا هو، احساس فينا هو، ما عرفتش. فهاد اللحظة خاصك توقف وتسول راسك واش باقيين مع بعضياتنا حيتاش ولفنا بعضياتنا، ولا مازال كاينه شي حاجة بيناتنا. حيت العلاقة اللي خاصها تعيش وتكبر خاصها اهتمام يومي، بحال شي نبيته عندك كتسقيها كل يوم. وفاش يولي البرود سيد الموقف، واش نصلحوا العلاقة ولا نساليو كلشي بهدوء؟